لك ذول اهلك لا معبريك ولا محسبيلك الف حساب، لك دفتر ما قبل ينطون بيك، لك تجاري ذول. في الحلقة القادمة. لكم افهموني يا عالم، هذه جريمة قتل. الأدلة بدأت تنكشف، هل راح يطلع منها سالم؟ شنو خير قول؟ هذا الموبايل بهواية فويزات وفيديوهات وتهديدات بالقتل. خان الذهب البداية، غدا 7:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.